ولا شي حاجه. كنت منين ولدت ولدي، المهم دخلت قريت الالمانيه، من بعد خدمت واحد العام، من بعد دخلت درت ال Ausbildung ديال la Kosmetologie اللي كندير دابا. صورة لحقاش صراحة البنات اللي يشوفوا فيا في ال story واحد الفئة هذه ما تنحط بعض الاقتباسات من اقوالي، تنكتب شي حاجة ولا بحال دابا حطيت واحد الفيديو فيه لقطات من المغرب حنينا واشتياقا لبلادي، وسمعت الحدود تحلوا، فتنقول غير تكمل رايا المدرسة وننزل ان شاء الله نشوف والديا، ندوز واحد شوية من العطلة الصيفية تما. هذاك الحنين زعما كنهيئ بحال هكا كاع البنات اللي في الغربة ان ها هي الحدود غتفتح. ما عرفتش واحد الهجوم تيجيني، ما عرفتش واش هاد الناس فعلا جزائريين ولا شي واحد مستهدفهم باش يديروا الفتنة في التعليقات، وبنادم منوض عليا البلباله. علاش ما بقى حتى واحد يقول عاش الوطن عاش الملك، ما بقى حتى واحد يعبر على الحب ديالو لبلادو. اللي عبر على الحب ديالو لبلادو راه باغي وسام، راه تيلحس الكابا، راه تيدير، راه ماشي حقاش نتوما طماعين تيحسب لكم الناس كلها بحالكم، ماشي حقاش نتوما تستهدفوا ناس من اجل غايات ديالكم تيحسب لكم كلشي بحالكم. انا راه نبغي الوطن ديالو الملك. كل احساس كان في شي فيديو ولا شي كلمة كتبتها الا وكانت بحب صادق ما مشروط، ما من موراه حتى شي غاية من غايات اللي تدور لكم دوك الاوساخ الذهنية اللي كدور البنادم اللي عقلو فيه الخماج. لحقاش انا بزاف عليكم في تفكيري، بزاف عليكم، ما عمرني ما قلت شي حاجة لحقاش باغا شي حاجة اخرى من موراها. كون باغا الفلوس كون راه ملي جيت لبلادي كون راه ضربت القليل، وكون رانا كاع القيصريات ديال الذهب درت لهم الاشهار. ولكن انا اكرام تبوع بيت الشرقي بالله في عيونكم كاملين. بقاوش تقلبوا عليا، بقاوش ديروا لي دوك الافخاخ داكشي باش بغيتو تدخلوني ديك الفتنة ديالكم ودوك المعمعات ودوك اللي تيكتبوا دوك التعليقات، راه غنبقى نبلوكيكم. انا تنوصيكم خليوني بعيدة على السياسات داك التخربيق داكشي راه ما عنديش معاه وما تنبغيش نهضر فيه، واخا رايي فيه صائب ما عمرني ما غنقول لكم رايي، باش رايي لا يتشارك مع الجميع. بنادم راه في شكل كون ما كنبغيش الجزائر كاع ما ندير رايتكم مع الرايات اللي دايرة في انستغرام. اش عارفه كاينين الناس من الجزائر اللي كتبغي الاكرام وكتحترمها وما كتجرأش تعاير البلاد ولا تعاير الملك ولا تعاير شي حاجة وتبقى تعاير بالعاني بحال باش تنوض الفتنة. كاين بنادم ما عرفتش، والله ما عرفت هادشي ما كيبانش ليا عادي، ما كيبانش حقاش الجزائريات كيتبعوني من نهار بديت في يوتيوب وما عمرهم ما قلوا عليا الاحترام. حتى مؤخرا ولاو كيدخلوا يديروا ليا faux compte وكيعايروني، مني ما كيلقاوش، مني تيعايروني من راجلي ما تيلقاو فين يشدوا، تيدوروا ليا الحب الوطن، تيلقاوش حب الوطن يدوروا ليا لولدي، ما يلقاوش ولدي. نتوما واش مرض ولا راه والله ما داك المعيور ديالكم راه non fa né caldo né freddo. نتوما فينا بنادم، فيقوا فيقوا الله يرحم لكم الوالدين. خليونا معكم زوينين، خليونا نديروا فلوغات، خليونا راه الغربة خانقه. انا تنديروا الفلوغات وستوريات عاد باش نتنفسوا. راه الغربة ما عند حتى واحد هنا، لا امك لا باك. تنقولوا حب الوطن راه نابع من الذات من الداخل.